اركب يلا كويس هو اركب يلا كويس هو انا سما طارق بس اهو الثانيه ليك يا طارق انا سما طارق حلوه يا اسلام اسلام يا اسلام طب تعالى بص لبعض عامل عامل والكوره بتطلع تاخد الناس عشان لو تردد يا حسن دعوه يلا دي دعوه دي خلي بالك من الاول تعالى مكانه انت وهو يلعب من الاول تعالى مكانه انت وهو يلعب خد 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 يلا خد يلا سلم على البابا سلم على البابا سلم على البابا سلم على البابا يا شيكا ده حلو يا شيكا اسمه شيكا يا رجاله شلاطه شلاطه انا مسميه شلاطه طب انت يا جدعان حلو يا شلاطه يلا ارجع بقى اقفل ورا بقى يا عم شلاطه 2-1 شلاطه